السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. صحة رمضانكم، رمضان مبارك على الجميع ان شاء الله. بعد غياب طويل نوعا ما هاني جيت وما جبتش يديا فارغين، جبت معايا la recette تاع القلب اللوز معشوق الجماهير الجزائرية. هاد الوصفة بزاف هايلة وناجحة، حبيت نتقاسمها معاكم. تبعوا معايا la recette ان شاء الله تستفادوا معايا. كما كنتو تشوفوا في la vidéo، عندي كيلو تاع سميد يكون خشين مع سكر 750 غرام تاع سكر. جبت الصحفه اللي حنخدم فيها ونبدا نكيل بالكاس. هاد الكاس يرفد 220 مليلتر. استعملت هذا الكاس لانه متوفر في اغلبية البيوت الجزائريه، مشهور هذا الكاس الله يبارك. بديت نكيل به، رفد لي حوالي 7 كيسان تاع سميد، 7 ماشي معمر مليح، تقدروا تقولوا منصف هكا، باش اللي ماشي متوفر عندها الميزان تقدر تعرف كيلو تاع سميد شحال يرفد لها مكاس. دوكا نجوز للسكر. انا مع الاول وزنت 700 غرام تاع سكر، من بعد بدلت رايي، زدت هذيك 50 غرام، خدالي 4 كيسان تاع سكر. تفهمنا؟ 4 كيسان تاع سكر مع حوالي 7 كيسان تاع سميد. بعد ما درت السميد والسكر، دوكا نجوز نبللو بالماء. هذاك الماء اللي كيلت به نعمرو بالماء، هذاك الكاس عفوا اسمحولي، هذاك الكاس اللي كيلت به حنعمرو بالماء دافي، ماء دافئ، ونبدا نبل هذاك السميد والسكر ونحك هكا بيديه باش هذاك السميد والسكر يدخلوا في بعضهم وهذاك السكر يذوب. حكوه مليح هكا باش يذوب السكر. وهاد العملية نديروها في الليل ولا مع الصباح، لانه قلب اللوز يحب الوقت، يحب يبات، لازم يبات باش يطلق هذاك التعسال ديالو. حطيته في ليان وغطيته وخليته الغد من داك. دوكا نجوز ندير الشربات. درت 2 كيسان تاع سكر ب4 كيسان تاع ما، 2 كيسان سكر 4 كيسان ما، 2 tranches de citron. حطيته فوق النار غير يرفد الغليه الاولانية، حسبوا له 5 دقائق وطفوه. دوكا غد من داك نحيت له الغطا ديالو ونشوف est-ce que يحتاج نزيد له الماء ولا ما يحتاج. شفتو بلي ما يحتاج، طلق لي هذاك العسل ديالو. دوكا normalement تزيدوا له شوية ما تفتحوه، ça dépend بالكم السميد، دابا كاين اللي يشرب كاين اللي ما يشربش، عينكم هي ميزانكم. انا زدت له لهنا شوية ما والمزهر باش ياخذ هذيك شوية نكهة تاع المزهر، واستعملت ال pétrin. تحبوا تعجنوه شوية بيدكم عجنوه بيدكم من الافضل، بلاكو تخلوه يتنعجن بزاف بال pétrin، دوره زوج pas plus، وغير هكا ديروا له هكا بيدكم يتنعجن في يدكم، تسمى قلب اللوز تاعكم راح يخرج ناجح ان شاء الله. دوكا نجوز للحشو. هنايا عندي شوية تاع اللوز، زدت له مغرفه تاع الكاكاو، تقدروا تستعملوا كاوكاو، تقدروا تستعملوا اي نوع تاع مكسرات يكون متوفر عندكم. كما شفتوا في الفيديو زدت له شوية من السميد وعجنته. كنت حنستعمل مع الاول هاد السنيوه. ندهنوا السنيوه ديالنا بالدهان، يعني سمن او زيت، من الاحسن يكون سمن، ونقسموا العجينة ديالنا على زوج. الاولانية نحطوها في سنيوه، نديروا لها الحشو ونغطوها بالعجينه الثانية ونبداو نحلو فيها. انا هاد السنيوه ما ساعدتنيش، بدلتها، استعملت سنيوه مدورة كما كنتو تشوفوا هكذايا. دوكا نسقم لها الوجه ديالها ب la spatule، نليسيها ونجوز نقسموها. عجبالكم تقسموها، نطراسيوها. طراسيتها ونكونوا شعلنا ال four. شعلوا ال four تاعكم خلوه يسخن. ودوكا ندهن الوجه بالسمن ونرشقها بحبيبات لوز ولا كاوكاو حسب واش يكون متوفر عندكم. ندخلها طيب غير يحمروا لي les côtés، شوفوا les côtés تاعها حماروا، نشعلوا لها من الفوق يدي لي هاد اللون الشباب. نسقيوها بالشربات، اذا شفتوها مخصوصة زيدوا لها شوية تاع شربات. شوفوا كي ديروا صباعكم كيفاش يخرج هذاك الشربات، عرفوا بلي لهنايا راهي مسقيه مليح. خلوها تشرب مليح هذاك الشربات وتبرد لكم. من بعد باش تقسموها، لهنايا ماما قسمتها قبلي راح داقتو. خرج بزاف هايل، بزاف ناجح ويخرج بزاف بنين. شوفوا كاش خرج ولا خرج هايل ناجح، وان شاء الله ينجح لكم même ليكم سوا سوا كيما تاع المحلات. ومن تحت محمر، كاين بزاف اللي يحبوه محمر، وحده منهم ماما تموت عليه كي يكون محمر. هي تاني la farce هذيك حبطت لي من تحت parce que كي قلبت العجينة. و voilà كيفاش يخرج قلب اللوز، يخرج هايل وناجح وراح يحمر لكم وجهكم في السهرة تاع رمضان. وان شاء الله تصوموا بالصحة ولهنا. ما تنساوش شهر رمضان شهر العبادة. شوفوا كيفاش طري وهايل بالبزاف. وهكذا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. ما تنساوش تشاركوا الوصفة وتتفاعلوا مع الفيديو، وسلام.